كيفكن حبايبي؟ اشتقت لكم كتير. رجعت لكم يوم جديد مع طبخة جديدة. حبيت اليوم اعمل فاصوليا ورز. خليكن معي حبايبي، لا تنسوا تحطوا لنا لايك، اشتراك وكومنتات حلوة. بنحبكن كتير. خبروني حبايبي كيف قضيتوا رمضان؟ صعب سهل؟ شو اكتر طبخة بتحبوها بالرمضان حبايبي؟ الطبخة المفضلة عندكم بالرمضان اكتبولي بالتعليقات. انا في عدة طبخات، يعني ما في طبخة محددة. بحب كل شي، ملوخية ورز طيبة، محاشي طيبة، شيش برك طيبة، لبنية ورز، كبة مقلية، كله نعمة. هون عندي البندورة جاهزة حبايبي. والفاصوليا غسلتهم وكنت حاطتهم بالفريزر وحطيتهم بالمصفاية مشان يروح منها المي. وهون اللحمة عم يغلي.
هلا عم بعمل خيار بلبن حبايبي. جوزي كتير بيحب جنبها الخيار بلبن. جوزي ما بيحب قشرة الخيار حبايبي، فلهيك أنا عم بقشر الخيار. فعلا القشرة مو طيبة، ماكنة، بيوجع البطن. جربوا هيك اعملوه كتير طيبة. هيك كمان اليوم قضيت يومي. خبروني حبايبي انتو اليوم شو طابخين، شو عملتوا، لوين رحتوا، لوين اجيتوا. الواحد بيحتار شو بده يطبخ خاصة بالرمضان يعني. حبايبي شوي ارفعوا قناتنا، اعملولنا لايكات، اكتبولنا تعليقات حلوة. بعرف في صبايا كتير عم يتابعوني ما بيحطوا لايك، ما بيحطوا تعليق. حطولنا تعليقات، كومنتات حلوة، لايكات. خلونا نشوف الطبخة كيف صارت. لسه بدها شوي، بس لازم نضيفلها شوية مي مشان ما تنحرق من تحت. بنحطلها سنين توم كمان. هلا بضيفلها اللبن كمان. في عندي لبن تبع الكاسات بنجيبها من ار جي ليدل. ضفتلها شوية مي لأنه ضل من تحت شوي لبن عشان حرام. شوية ملح. هلا بنضيف على الفاصوليا البندورة لأنه الفاصوليا استوت.
شوية بهارات أسود. هلا حبايبي بنعمل الرز. حبيت اليوم اني اعمل رز قصير، التشكيل حلو. بدنا 3 فناجين من المي، لانه عملت بس فنجان رز، طبعا فنجان كبير. بنضيف لها شوية ملح وبنغطيها. مثل ما نكون شايفين حبايبي، الفاصوليا هون عندي جهزت. يا عيني يا عيني. رمضان يجمعنا